علي يوسف. تفضل. يزيد، انا نعطيك scoop مالا. يلا ها لي scoop مصطفى. المولوديه خدات كل التدابير بعد غياب يوسف بلايلي. مثلا؟ ولا عديت قياس. إيه بصح عطيني scoop. ما نقدرش. ماشي scoop، لا ماشي scoop. نص scoop، نص scoop، هذا coupe. خدات. هذا coupe ماشي scoop. خدات كل التدابير. نظن انها انتدابات جديده. كاين انتداب لاعب كبير بقيمة سوقيه كبيرة راح يلتحق بفريق مولوديه. صح، انا شوف انا ما عنديش الشتوي.